بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم. ويعني كل يوم مع اسم من أسماء الله الحسنى، واليوم يعني قبل ما ندخل في اسم اليوم خلونا الأول نقول يا جماعة أخباركم إيه؟ فات تلت رمضان. أنت مدرك فات تلت رمضان فات التلت. انت اخبارك ايه؟ سعيد بالتلت الاولاني، حاسس بالقرب الشديد من الله، بتعبد الله بقرب وحب واقبال، حاسس بحلاوه في قلبك، حاسس بنهم في الاقبال على القران وعلى العباده. فات التلت يا اخوانا. رمضان ده دقائق معدوده، دقائق غاليه، يعني لحظات غاليه في حياتك. محدش عارف هيعيش للسنه الجايه ولا لا، ومحدش عارف يعني سيدرك رمضان القادم ولا لا. انهموا يا جماعه، اقبلوا على العباده، اعبدوا، اذكروا، صلوا، قوموا، ابكوا، اقروا قران، اعملوا الخيرات، تصدقوا، احسنوا الى الناس، ابذل كل طاقتك كأن آخر عمرك يوم 30 رمضان، كأن دي آخر لحظة في حياتك، بحيث لو حد قال لك زود عملك تقول له ما اعرفش، لو اتقال لك يوم القيامة بكرة ما تعرفش تزود أكتر من كده. اعبدوا ربنا السنة دي بهذه الصورة. ده المعنى الأولاني. المعنى الثاني، أنا والله لا مهما كلمتكم عن الفرحة والسعادة بحكايات ناس وحكايات شباب عمالين يبعتوا تفاعلنا مع اسم الله التواب، تفاعلنا مع اسم الله الجبار، تفاعلنا مع اسم الله الخالق، والناس تبعت حكايات. واحيانا حكايات الناس اللي هم عاشوها بتبقى اقوى 100,000 مرة من كلام يتقال لهم في التلفزيون. وبالتالي ادخلوا على عمرو خالد .net يا جماعة وشوفوا الاف الشباب كل واحد بيحكي حكايته. انا يمكن متأثر بحكاية لسه حاصلة، لسه عارفها من ساعتين ثلاثة، ان شاب كان حاضر معانا هنا في حلقة الجبار وحلقة الوكيل. وهذا الشاب هو شاب سعودي ناجح في حياته، لكن استقال من الشركة اللي هو كان فيها ومر بأزمة شديدة وعليه ديون، فكان حاضر معانا الحمد لله حلقة الوكيل وحلقة الجبار. وهو بيحكي لي النهاردة ان هو تاني يوم راح عمل عمرة، وظل ينادي طول هذه العمرة بيا جبار وحسبي الله ونعم الوكيل، اجبرني يا رب وحسبي الله ونعم الوكيل. والله بيحكي لي ان هو امبارح بس الحمد لله جاله عرض في شركة جديدة ب 40% زيادة عن الشركة القديمة، وله يعني مشاركة في الارباح، وربنا في كده يعني. احيانا قصص الناس، احاسيس الناس، مشاعر الناس بتبقى اقوى 100,000 مرة في احساسها بالله تبارك وتعالى من 1000 درس ودرس. عشان كده يا ريت بعد ما تخلصوا الحلقة دي كل عيلة تقعد مع بعضها، وكل انسان يقعد مع نفسه ويقول كيف احيا بهذا الاسم. اسم اليوم له علاقة شديدة باسم امبارح كان الخالق. اسم اليوم له علاقة شديدة بهذا الاسم، لان صفة من صفات الله سبحانه وتعالى مع الخلق منذ بداية الخلق حتى النهاية. يعني من أعظم ما تجلى به ربنا تبارك وتعالى على الخلق منذ خلقوا حتى نهاية الخلق، منذ خلقوا من البداية للنهاية، ويعيشون مع هذا الاسم ويفرحون بهذا الاسم ويسعدون بهذا الاسم. ولذلك هو مهم ان هو يجي بعد الخالق على طول، لان الخالق لازم لو هتقول حاجة بعدها لازم تذكر هذا الامر، لازم تذكر هذا الاسم. حد عارف انا بتكلم على ايه النهاردة؟ اسم اليوم اسم الله الرحمن الرحيم. الرحمة منذ بداية الخلق صفة ملاصقة للكون، صفة ملاصقة للخلق. الله تبارك وتعالى يعني وهنسمع دلوقتي آيات الرحمة ونسمع أحاديث الرحمة. هتلاحظ حاجة عجيبة جدا، أن الآيات والأحاديث تحكي منذ بداية الخلق حتى الوصول إلى الجنة، وكأن ما بينهما إذا كان منذ البداية إلى النهاية فما بالك بما بينهما. إذا أنت تتكلم عن الله تبارك وتعالى الرحمن الرحيم مع الخلق منذ البداية إلى النهاية، قبل أن يخلقوا وحتى إلى أن يدخلوا الجنة. هذا الاسم. ولذلك يا جماعة لو سألتني هو هدف حلقة النهاردة ايه؟ هدف حلقة النهاردة غريب جدا. هدف حلقة النهاردة الفرحة. الفرحة بإيه؟ الفرحة برحمة ربنا. الفرحة ان الحمد لله ان ربنا الرحمن الرحيم. الحمد لله. الفرحة يا اخواني، انا كل حلقة مرة الناس يعني تروح قلقانة واسم الله الرقيب معنا، ومرة الناس تروح بتبكي يعني هيجبر. ما تيجي النهارده نخلي ان نعيش فرحة. عمرك جربت تعبد الله ليلة بعبودية الفرحة؟ حد عبد الله تبارك وتعالى ليلة انا فرحان. وعلى فكرة الكلام ده مش كلامي، الكلام ده بنص الآية.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الليلة ليلة فرحة ان شاء الله طالما هنعيش مع اسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فلوس الدنيا ومتع الدنيا ما تسويش حاجة جنب رحمة ربنا دي. تفرح ولا لا؟ حلقة النهاردة مكونة من 5 محاور. معنى الاسم، معنى اسم الرحمن الرحيم، ده اول حاجة. تاني حاجة كيف نعيش مع اسم الرحمن الرحيم، كيف نفرح مع هذا الاسم. الثالث حاجة اثار هذا الاسم في الكون لتفرح اكثر فوق فرحتك. النقطة الرابعة المصائب والابتلاءات، اين الرحمة بين هذا الكم الرهيب من المصائب والابتلاءات. النقطة الخامسة والاخيرة هناك رحمات خاصة في رمضان. لسه في نقطة سادسة كيف احيا بهذا الاسم. طيب يبقى اتفقنا على هدف الحلقة. تعالوا نبدأ اول نقطة. اول نقطة بتقول معنى اسم الله الرحمن الرحيم وايه الفرق بين الاسمين. اول حاجة يعني ايه كلمة رحمة؟ يعني ايه لما تقول كلمة رحمة؟ الرحمة معناها عطف يقتضي احسان على المخلوق بما يسعده ويصلحه. يعني المعنى نفسه كلمة رحمة معناها فرحة، يعني يفرحك وانت تسمعه كده. انا شايف ناس قدامي بتبتسم. عطف يقتضي احسان على المخلوق بما يسعده ويصلحه. فيها عطف، فيها حنان، فيها ود، وفيها احسان، وفيها اسعاد، وفيها اصلاح. وطالما فيها اصلاح يبقى فيها تلبية، وفيها توجيه، وفيها متابعة، وفيها احيانا شدة لاصلاحه ليسعده. مش كده؟ شفت الاسم؟ انت كده فهمت خلاص احنا ماشيين في الحلقة ازاي. لكن في الاخر ايه؟ يسعده ويصلحه، والاصلاح اسعاد. ففيها العطف وفيها احيانا الشدة، بس حتى الشدة رحمة لانها من اجل اسعادك. تعالوا نعيش مع الاسم بعد التعريف. طب ايه الفرق بين الاسمين؟ ايه الفرق بين الرحمن والرحيم؟ قالوا العلماء ليهم في هذه النقطة بالذات كلام كتير جدا، لكن اقرب شيء نبسطه ونوصله لاذهان الناس وهي بتسمعنا ان الرحمن ذو الرحمة العامة الشاملة لكل ما هو مخلوق في هذا الكون. رحمن سبحانه وتعالى في ذاته لكل، شاملة لكل ما هو مخلوق في الكون. رحمة عامة، رحمة شاملة. اسمع قول الله تبارك وتعالى قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن. جاء اسم الرحمن في الحفظ في الليل والنهار لكل المخلوقات. رحمة عامة، قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن. لكن الرحيم رحمة خاصة، رحمة للمؤمنين. الرحمن رحمة عامة، الرحيم رحمة خاصة. شوف الآية تقول لك ايه؟ وكان بالمؤمنين رحيما. واخد بالك؟ شوف اهل الجنة بعد ما يدخلوا الجنة يتقال لهم ايه؟ سلام قولا من رب رحيم. تلاقي كتير في القرآن انه هو التواب الرحيم، لان التوبة عودة الى الله تبارك وتعالى، فهي بقت رحمة خاصة، فهو التواب الرحيم. فالرحمن الرحمة العامة، والرحيم الرحمة الخاصة. وبالتالي فاحنا بنتكلم على رحمتين، رحمة عامة ورحمة خاصة. انك تاكل وتشرب وتتمتع بحياتك دي رحمة من الله تبارك وتعالى. انك تعبد ربنا في رمضان دي رحمة خاصة من الله سبحانه وتعالى. يا ترى انت انه نوعين من الرحمة اعطاك الله سبحانه وتعالى؟ يا ريت الاثنين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة. رحمتين، لان هم رحمتين. وبالتالي يا جماعة فاحنا نتكلم عن الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى، وانت لن تستغني عن الرحمتين. الاسمين متلازمين. احنا امبارح قلنا الخالق البارئ المصور، والنهارده بنقول الرحمن الرحيم لتلازمهم. فانت محتاج الى الرحمة العامة ومحتاج الى الرحمة الخاصة من الرحيم. طيب اتفقنا على النقطتين دول. تعالوا نتنقل للنقطة اللي بعد كده، المحور اللي بعده. المحور اللي بعده بيقول ايه؟ كيف افرح. والله يا جماعة أنا طول ما أنا بحضر اسم الرحمن الرحيم، والليلة بالذات الليلة اللي فاتت دي، الواحد مستشعر فرحة أن يعيش مع الرحمن الرحيم. الحمد لله. يعني وأنا برجوكم أن تتذوقوا معنى هذه الفرحة، وأنت فرحان أن ربك سبحانه وتعالى سمى نفسه الرحمن الرحيم. فرح دي فرحة إيه؟ إزاي أحس الفرحة دي؟
هنحاول بقى مع بعض وربنا يفتح عليا واوصل لكم هذا المعنى عشان تبقى الليله ليله فرحه، ويبقى الواجب العملي واجب عملي غريب جدا. الفرحه يعني اعمل ايه النهارده؟ افرح، افرح برحمه ربنا، اسجد بفرحه، اقرا قران بفرحه، اكتب فرحه، ادعيه بفرحه. انا فرحان ان ربنا ذو رحمه واسعه، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. طيب تعالوا نعيش مع هذه كيف استشعر هذه الفرحة. هذه الفرحة يا اخوانا مع الكون، مع الكون منذ البداية، مع المخلوقات، كل المخلوقات، مع الخلق، كل الخلق منذ بداية الخلق وحتى النهاية. تعالوا عشان تذوق الفرحة دي، تعالوا ازاي مع الخلق منذ البداية للنهاية. تعالوا نبدأ من البداية. البداية ايه؟ البداية ان الله يوم خلق السماوات والارض كتب كتابا فهو عنده فوق العرش ان رحمتي سبقت غضبي. ده انت لسه ما جيتش، احنا لسه ما جيناش. الكتاب في اقدس مكان في الوجود عند العرش، ان رحمتي سبقت غضبي. واخد بالك من الحديث؟ ابن القيم له كلام رائع، ائذنوني ان انا اقراه لكم لان الكلام مهما انا حاولت اقوله مش زي ما هو قايله. هو بيعلق على ان رحمتي سبقت غضبي وهو بيقول على المعنى ده، فبيقول لك ايه؟ صفة الرحمة هي الاصل، فانه سبحانه لا يكون الا رحيما، ورحمته من لوازم ذاته كعلمه وقدرته وسمعه وبصره وإحسانه، فيستحيل أن يكون غير ذلك، فهو دائما رحيما وليس دائما غاضبا. عارفين الحديث؟ ويقول الحديث اللي بيقول في يوم القيامة إن ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبل مثله ولم يغضب بعده مثله. فبيقول لكن ربنا بيقول ورحمتي وسعت كل شيء، ويقول كتب على نفسه الرحمة ولم يكتب على نفسه الغضب، وسع كل شيء رحمة وعلما ولم يسع كل شيء غضبا وانتقاما، لذلك كانت الرحمة أحب إليه من العذاب والعفو أحب إليه من الانتقام. ولذلك انتم لما بتيجوا ندعي يا جماعة بنقول ايه؟ اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. هذه إرادته أن يرحمنا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا. ليس الدعاء فإنك بنا معذب، فإنك علينا قادر. شوف واخد بالك الفرق بين الاثنين؟ اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، هذا هو الأصل، هذا هو الأصل، هذه هي إرادته بنا منذ خلق الخلق قبل أن توجد أنت. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. انت عارف الآية الجميلة ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. لزاما ايه؟ وقوع العذاب. لولا كلمة، أي كلمة؟ ما هي الكلمة التي ولولا كلمة سبقت من ربك إن رحمتي سبقت غضبي؟ تفرح بالمعنى لغاية كده ولا ما تفرحش؟ أديك مثل جميل. ضربت ابنها لأنه غلط، وبعدين قالت له ولله المثل الأعلى، وبعدين قالت له إيه؟ يا ابني أنا الأصل إن أنا بحبك، اوعى تفتكر إن أنا ضربتك إن أنا بكرهك. مش كم أم قالت لنا الجملة دي يا جماعة؟ كم مرة لما اتضربنا وإحنا صغيرين، وأنا اتضربنا يخليك يعني وإحنا صغيرين اتضربنا، ويمكن دلوقتي نقول والله جزاه الله أبويا خيرا لولا العلقة الفلانية، بس يعني مش كتير يعني، لولا العلقة الفلانية أنا ما كنتش طلعت راجل في الموضوع الفلاني، عمري ما هنساه، جزاه الله خيرا. مش كده يا اخوانا؟ تخيل أم بتقول لابنها ولله المثل الأعلى، يا ابني أنا الأصل إن أنا بحبك، الأصل إن أنا برحمك لأنك ابني، لكن لولا إن أنت غلطت الغلطة دي خلتني أعمل اللي أنا ما كنتش عايز أعمله معاك، لأن أنا عايز أصلحك وأساعدك. حصل في حياتنا تقلتنا للكلمة دي ولا ما تقلتناش؟ المعنى ده ولله المثل الأعلى إن رحمتي سبقت غضبي. طيب أقول لك حاجة تانية مع بداية الخلق، حديث جميل جدا بيرويه الترمذي، بيقول لما خلق الله آدم دخلت الروح في رأس آدم، دخلت الروح من رأس آدم، فلما دخلت من رأسه عطس، أم عاطس، فقالت له الملائكة قل الحمد لله، فقال الحمد لله، فقال له الله أول كلمة لآدم، أول كلمة يقولها له الله تبارك وتعالى، فقال الحمد لله، فقال له الله يرحمك ربك.
احنا بنعطس لغايه دلوقتي تقول الحمد لله فيتربى عليك يرحمكم الله. والبدايه اول ما اتخلق ادم اول كلمه، لما تكون اول كلمه يقولها الله للبشر يرحمك ربك، تفهم ايه؟ اول كلمه تفرح ولا لا؟ ها قل بفضل الله وها تفرح ولا ما تفرحش ان انت تسمع هذا الكلام؟ هكذا يعاملني الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. طيب اسمع الحديث الثاني. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ان الله خلق يوم خلق السماوات والارض 100 رحمه. ده انت لسه عدم. ان الله خلق يوم خلق السماوات والارض 100 رحمه. كل رحمه من 100 كطباق ما بين السماء والارض. ايه كم الرحمه دي؟ قد ما بين السماء والارض رحمه. ده كل رحمه من 100 انزل منها الى الارض رحمه واحده فبها يتراحم الخلائق. كفايه على الدنيا لا تزن جناح بعوضه، يكفيها قد ايه؟ رحمه واحده. انزل منها الى الارض رحمه واحده فبها يتراحم الخلائق. يا اخوانا كل الرحمه اللي في قلوبنا، كل رحمه من الرحمه دي. مفيش بني ادم عنده ملي رحمه. يعني نشهد على ذلك، نشهد ان مفيش بني ادم عنده ملي رحمه الا من هذه الرحمه التي انزلها الله تبارك وتعالى. يبقى رحمتنا كلها جايه منين؟ شفت؟ من الله سبحانه. عرفت الرحمن الرحيم؟ تفرح ولا لا؟ وبعدين النبي يكمل، اوعى تفتكروا ان دي للانسان بس. يقوم قايل ايه النبي صلى الله عليه وسلم؟ حتى ترفع الدابه حافرها عن ولدها خشيه ان تصيبه من هذه الرحمه. بص على كل الحيوانات، مش انتوا بس، بص على كل الحيوانات، بص على الاسماك، بص على الحيتان، بص على النمل، بص على كل الرحمات اللي في الكون من هذه الرحمه. يا نهار ابيض، من ال 99 شكلهم ايه؟ شفت وخلي بالك يا اخوانا، اذا كان الله سبحانه وتعالى، اذا كان اول فرض عليك في هذه الدنيا اللي احنا بنعمله في جسمك كناحيه، اول فرض عليك في الدنيا ايه؟ معرفه الله عز وجل. فاول شيء يعرفك بالله هو كتاب الله. مش احنا قلنا نعرف الله بالكتاب المقروء القرآن وكتاب المنظور الكون؟ فاول حاجه تعرفك بالله هو القرآن. بما يفتتح القرآن؟ اول كلمه في القرآن، اول كلمه في اول صفحه، في اول سطر في سوره الفاتحه، بسم الله الرحمن الرحيم. فافتتح الكون بالرحمه، وافتتح خلق ادم بالرحمه، وافتتح القرآن بالرحمة، وافتتح كل صور القرآن بالرحمة، كل الصور بسم الله الرحمن الرحيم. ها تفرح ولا ما تفرح؟ شفت الرحمة حجمها قد ايه في هذا الامر؟ الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. انا مهما قلت لك والله مش هيساوي انك تقعد مع نفسك وتراجع قصة حياتك رحمني قد ايه قبل كده. انت اكتر واحد ممكن تبكي لما تفتكر رحمته بيك. طيب يبقى الاول كيف بدأ الخلق؟ طب تعالوا نشوف كيف سينتهي الخلق. ينتهي الخلق بايه؟ ينتهي بالرحمة. ازاي ينتهي بالرحمة؟ اسمع بقية الحديث اللي انا قلته. ان الله خلق 100 رحمة انزل منها الى الارض رحمة واحدة فبها يتراحم الخلائق. فاذا كان يوم القيامة ضم الله هذه الرحمة الى 99. تخيل، ثم بسطها على خلقه. حاول تتخيل كده رحمته بينا يوم القيامة عاملة ازاي. يا جماعة يا ناس يلي خايفين من يوم القيامة، لازم نخاف من يوم القيامة، بس لازم كمان نفرح برحمة ربنا في يوم القيامة. احنا مش عايزين يبقى منهج حياتنا قايم على الخوف بس. الفرحة انا فرحان ان ربي الرحمن الرحيم، فرحان بكده، انا سعيد بكده، الحمد لله. فتخيل يوم القيامة لما يبسط على خلق 100 رحمة فلا يهلك يومها الا هالك. ده انت تستحق. مين يبسط عليه 100 رحمه ويهلك؟ ده انت وحش قوي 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 قوي. حتى ان في الروايه حتى ان ابليس لا يتطاول ان تدركه رحمه الله عز وجل. يعني هو طبعا لا، يعني وان له يعني، لكن انظر الى هذه الرحمات 100 رحمه، كل رحمه كما بين السماء والارض تبسط على الخلق يوم القيامه. الله اكبر، اي فرحه تفرحها اكثر من كده. شوفوا الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس منكم من احد يدخل الجنة بعمله. ما حدش هيخش الجنة بحسناته باعماله. قال ولا انت يا رسول الله؟ قال ولا انا، الا ان يتغمدني الله برحمته. احنا مش هنخش الجنة يا جماعة. ده انت بس لو اتحطت نعمة العين في كفة
نعمة البصر في كفة وكل حسناتك في كفة، مين اللي يرجح؟ حتى في اثر بيقول كده ان الراجل قال بل ادخل الجنة، فقال له الله ادخل الجنة برحمتي، قال بل ادخل بعملي، قال فضعوا زنوا نعمة البصر فوزنت فرجحت كفة. طب شوفوا كفة البصر، فقال اذا ادخل النار بعدلي، قال لا يا رب بل ارحمني، فقال ادخل الجنة وانا ارحم الراحمين. رحمة الله تبارك وتعالى بنا يوم القيامة. والجنة يا اخوانا، انتوا ناسيين ان الجنة ربنا سماها رحمة؟ واما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. ايه هي رحمة الله التي هم فيها خالدون؟ الجنة. وفي الحديث انت رحمتي ارحم بك من اشاء من عبادي. ربنا يقول للجنة انت رحمتي ارحم بك من اشاء من عبادي. ايه ده؟ انت واخد بالك؟ بص بقى من البداية للنهاية. شفت تعالى مستعرض كده. البداية ايه؟ ان رحمتي سبقت غضبي. وبداية القرآن ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ونهاية الكون ايه؟ الجنة رحمة، انت رحمتي ارحم بك من اشاء من عبادي. ايه الخط اللي ماشي مع المخلوقات من البداية الى النهاية؟ الرحمة. الرحمة. تفرح ولا ما تفرحش بقى؟ قل بفضل الله وبرحمته فبذلك. الآية دي جميلة جدا، الآية دي احنا بنبقى ماشيين معاها طول الحلقة. فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون. هو ده اللي يفرحوا به ويسعدوا به، هو خير مما يجمعون. ولذلك يا جماعة أيضا من أجمل من الأثر الجميل أن رجل يعني يأتي يوم القيامة فيقال زنوا حسنات وسيئات فترجح سيئات فيقول يا رب يعني بقيت لي حسنة واحدة وأدخل الجنة. فيقول من يقرضني حسنة؟ فتقول له حسنة واحدة عشان كفة الحسنات ترجح عن كفة السيئات، حسنة واحدة. من يقرضني حسنة وأدخل بها الجنة؟ فيروح لأمه فتقول له نفسي نفسي، فيروح لأصدقائه نفسي، فيروح لإخوانه نفسي. تخيل اليوم صعب قد إيه. فيمر برجل، وهكذا في الأثر لم يبقى له عنده جبال من السيئات وليس عنده إلا حسنة واحدة. فيقول له الرجل يعني أنا ضايع أخذ هذه الحسنة فليس لي حسنات. فيفرح الحمد لله يعني فزت بالحسنة الباقية. فيقول الله تبارك وتعالى الذي أعطى الحسنة لست أرحم به مني وأنا أرحم الراحمين، ادخلا كلاكما إلى الجنة. أنتوا الاثنين على الجنة. الرحيم يا اخوانا، الشعور برحمة الله تبارك وتعالى في الأولى وفي الآخرة. إذا كانت البداية رحمة وإذا كانت النهاية رحمة، يبقى اللي في الوسط إيه؟ بالعقل كده يعني أنا بعرض عليك المنطق ده بالعقل. إذا كانت البداية رحمة والنهاية رحمة، يبقى ما بينهما اللي هو الدنيا إيه؟ يبقى القبر إيه؟ هنجيله دلوقتي. طب تصدق إن القبر رحمة؟ طب تصدق إن الموت رحمة؟ طب تصدق إن كل شيء بيحصل لك في الدنيا دي رحمة؟ تعالوا نكمل. انا بس عمال اقربك واحده واقول لك قد ايه. تعالوا نتنقل لنقطه ثالثه تحسسك بالفرحه اكتر. اثار الرحمه دي في الكون. مش احنا قلنا تعرف الله بكتاب يقرا القران ابتدى بايه؟ الرحمن الرحيم. طب عايز تشوف الكون؟ هتبص تلاقي الكون هو كمان يتحرك بايه؟ برحمه الله تبارك وتعالى. تعال نشوف اثار الرحمه في الكون. تحس ان الكون كله، الكائنات كلها كده تسير في فلك الرحمة. اديك امثلة. اولا معلش قبل ما اديك هذه الامثلة انا عايز بس اذكر لك كم آية من القرآن. كم آية من القرآن تحسسك اكتر بالرحمة. اسمع الآية بتقول وربك الغفور ذو الرحمة. الرحمة ملازمة. وربك الغني ذو الرحمة. اسمع قول الله تبارك وتعالى فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة. شوف قول الله تبارك وتعالى ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون. على فكرة الآية دي جمعت بين الرحمن والرحيم. ازاي؟ ورحمتي وسعت كل شيء الرحمن، فسأكتبها للذين يتقون. دي رحمة خاصة. واخد بالك شايف اسمع قول الله تبارك وتعالى كتب ربكم على نفسه الرحمة. كتب ربكم على نفسه الرحمة. ربنا لا يأمره أحد ولا ينهاه أحد سبحانه وتعالى عما يصفون، ليس كمثله شيء. كتب على نفسه الرحمة، هو الذي كتبها على نفسه. يا الجان المحب لعباده سبحانه وتعالى.
كتب ربكم على نفسه الرحمة. شوفوا الحديث الجميل جدا، يقول الله تبارك وتعالى، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لله أرحم بكم من الأم الشفيقة بولدها. يعني بص كده على حياتك، خد لقطات. فاكر اللقطة دي وابوك بيحضنك؟ فاكر لما حد أذاك وأمك جوزت عليك علشان خايفة عليك؟ فاكر لما أبوك أدبك عشان تذاكر وتنجح ففلحت ونجحت؟ فاكر أمك كانت بتهتم بيك قد إيه؟ فاكر إن عمر أبوك ما حقد عليك؟ فاكر إن عمر أبوك ما كرهك؟ نظام الأمومة والأبوة. عشان كده النبي يقول لك الحديث دايما: لله أرحم بكم من الأم الشفيقة، مش أي أم، من الأم الشفيقة بولدها. طب تعالى نتنقل للكون. شفت الآيات؟ تعالى نتنقل للكون. نمسك إيه في الكون؟ تعالى نمسك أول حاجة، نمسك حاجة في الكون نتعرف بيها على رحمة الله تبارك وتعالى. تعالى نتفرج على رحمته في تقسيم الليل والنهار. تعالى أصلا يا جماعة لو قعدنا نحصي مش هنخلص، فهناخد بس بعض أمثلة بسيطة جدا. رحمته في تقسيم الليل والنهار. اسمع الآية بتقول إيه: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار. تخيل يا جماعة لو الدنيا ليل على طول، تخيل لو الدنيا نهار على طول. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا على طول إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. اهي شوف رحمة انت كده معدي عليها، يعني ايه عايش فيها. ده الكون، ده الليل والنهار. تخيل ان معجزة الليل والنهار دي من رحمته. يعني انت المفروض كل ما يصحى عليك نهار وكل ما يجن عليك ليل تستشعر الرحمن الرحيم. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار. شوفوا: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه. طب بص أقول لك على رحمة تانية لطيفة جدا جدا جدا. تخيل لو الليل بيجي فجأة، تخيل لو النهار بيجي فجأة. متخيل الاضطرابات العصبية والاهتزازات اللي ممكن تحصل؟ يعني الدنيا منورة فجأة ليل. ده احنا بس ساعات بنسمع هنا واحنا في الحرم بنسمع صوت المدفع ساعة الفطار، تلاقي قلوبنا كده بس ايه، يعني فجأة تبص تلاقي صوت عجيب وتلاقي الحمام طار تخيل لو الليل بيجي فجأة الكائنات يحصل لها ايه؟ تخيل لو النهار بيجي فجأة. بص الآية الجميلة: والليل إذا عسعس. شوفوا هو والصبح إذا تنفس. شايف التدرج في رحمة ولا مش رحمة؟ شوفوا انا بقول لك على فكرة انت ممكن تمسك القرآن النهارده، مش احنا قلنا نعرف الله بكتاب يقرأ وكتاب ينزل. بعد الحلقة دي عايز اعمل انت جولة في رحمة الله تبارك وتعالى في القرآن وفي الكون. هتطلع امثلة احسن. انا اصلا عشان احصي بيك الامثلة احنا عايزين 100 حلقة من رحمة الله عز وجل. انا بديك اثار. طب اديك رحمة تانية جميلة جدا جدا، ان نجعل الاشياء الاساسية اللي حياتك قايمة عليها محدش يتحكم لك فيها ابدا. حاجات اساسية قوام حياتك عليها، عيشتك عليها، من رحمته بيك لا يمكن حد يتحكم فيها. المية محدش ينزل المية المطر الا الله سبحانه وتعالى، محدش يتحكم في دي. طب بس ممكن ناس تحط سدود، يقوم من رحمته يخزن لك مياه في الابار. ومن رحمته مش كل مية المطر تنزل، تيجي الرياح وهي معدية محملة ببخار الماء تعدي على قمم الجبال فتتلج عليها المية زي التلاجات كده، يحتفظ بالمية عشان لو خلصت المية تنزل في الصيف المية تنزل لكم. رحمة ولا مش رحمة؟ الحاجات الأساسية يحفظها لك محدش يتحكم فيها. انت ممكن المية تعطش يومين فممكن حد يتحكم شوية، لكن الهواء لو راح عنك ثانية تموت، لا يمكن حد يتحكم فيه، محدش شايفه. رحيم. شو انا يا جماعه والله على فكره انا متاكد ان الناس النهارده لو دخلت على الموقع زي ما بنعمل كل يوم الشباب وعمرو خالد بالطين دخلوا عليه هيطلعوا اضعاف الامثله اللي انا بقولها. اديك مثل ثاني للرحمه: نزول المطر. يقول الله تعالى: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. شوف الايه الجميله: فانظر الى اثار رحمه الله كيف يحيي الارض بعد موتها. حلوه قوي الايه دي. انظر يا اخوانا، شغلوا انظروا للكون بطريقه جديده غير اللي اتعودتوا عليه، كانه كون جديد. بصوا المعجزه العظيمه اللي اسمها الكون، واعبد ربك واعرف الله، اعرف الرحمن الرحيم.
فانظر الى اثار رحمة الله كيف يحيي الارض بعد موتها. تخيل يا جماعة لو المية تنزل من السماء مملحة. افرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء نخليه جعلناه إيه أجاجا مملح فلولا تشكرون. طب إيه رأيك إن المية تنزل ما تتشالش في الأنهار، تنزل في المية تحت؟ شوف الآية تقول لك إيه، تنزل في الأرض ما تتحفظش. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا، بيغور في الأرض ما بيتحفظش على وش الأرض، فمن يأتيكم بماء معين؟ رحمة ولا مش رحمة؟ شوف انا عمال ماشي معاكم في اثار رحمة الله تبارك وتعالى. رحمته يا جماعة في العلاقات الاجتماعية، رحمته سبحانه وتعالى في العلاقات الاجتماعية. مين اللي غرس في الاباء والامهات من لدن ادم الى يوم القيامة في كل الكائنات ان هم يرحموا اولادهم؟ مين اللي غرس في الاعمام والخلان؟ يعني ايه اللي خلاها؟ ده ابن عمي لازم احبه، يعني ايه لازم تحبه؟ مين اللي غرسها دي؟ مين اللي خلى خالتك تحبك؟ مين اللي خلى عمتك تشفق عليك؟ اشمعنى يعني؟ ايه اللي حصل؟ مين اللي خلي ابوك مستعد يفني حياته من اجلك؟ ليه؟ مين اللي يخلي امك وانت جنين في بطنها؟ على فكرة الرحم سمي بالرحم، يعني واخد بالك اسمه ايه المكان اللي انت حفظت فيه؟ اسمه رحم، اسمه واخد بالك. وصلة الرحم انا الرحمن وهي الرحم اشتققت لها اسما من اسمي، فمن وصلها وصلت ومن قطعها قطعته. يعني انت واخد بالك؟ انت هتبص هنروح فين؟ يعني الحلقة هتخلص واحنا كل ما نتنقل لحاجة الرحمة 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 الرحمة. رحمته ان مهما كثرت ذنوبنا يعفو عنا، وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. الرحمة بين الازواج، وجاء من اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم مودة ورحمة. تبقى البنت لسه مخطوبة ما عرفتش عريسها الا من يوم، وهي بنت طيبة لسه مخطوبة، يسافر عنده شغل البلد بره تعيط انه ماشي. الرحمة دي يعني جت منين؟ الرحمة دي يعني ده كان غريب عنك من يومين، الرحمة دي جت منين؟ تلاقي الراجل مش طايق مراته، بس لو لمسها حاجة، لو اصيبت او حس انها هتروح منه، يتحول لقلب رقيق وحنين ويجري على مراته ويبوسها في راسها ويقول لها سامحيني على الايام اللي فاتت. الرحمات دي منين؟ شوفوا يا اخوانا طول ما احنا ماشيين رحمات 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 من الله سبحانه وتعالى. شفت كل هذه الرحمات؟ رحمته في ارسال النبي صلى الله عليه وسلم، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. ونص الايه تقول لك ايه؟ فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. واخد بالك فبما؟ واخد بالك في الباء دي؟ الرحمة اللي فيه دي يا رسول الله منين؟ من الله سبحانه وتعالى. فبما رحمة من الله لنت لهم، لان انت شديد القرب من الله فقذف الله في قلبك من رحمته واستقر في قلبك الرحمة فاجتمع الناس حولك، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. تطلع منها قانون قرب من الله يؤدي الى رحمة، يؤدي الى مين مع الناس؟ يؤدي الى حب والتفاف. بعد عن الله يؤدي الى قسوة، يؤدي الى غلظة، يؤدي الى انفضاض الناس. يبقى مصدر الرحمة الله سبحانه وتعالى. عايز تبقى رحيم؟ اقترب من الله سبحانه وتعالى يقذف في قلبك من رحمته. فاقرب الناس لله سبحانه، اقرب البشر لله النبي صلى الله عليه وسلم، فكان اكثر الناس رحمة. طب بعدين مين؟ ابو بكر الصديق. ولذلك النبي يقول لك ارحم امتي بامتي ابو بكر. شفت الرحمات؟ طول ما انت ماشي احنا هنوريكم فيلم مدته دقائق معدودات، تتفرج في الفيلم دايما على حاجة عجيبة قوي، رحمة الله في الكائنات. يا اخوانا مهما قعدت اقول لكم من هنا للسنة الجاية على رحمة الله في الكون، بدأ الكون بالرحمة ويختم بالرحمة، يبدأ القرآن بالرحمة، يوم القيامة بالرحمة، الدنيا بدأت بالرحمة، آدم خلق بالرحمة، الكائنات، المطر، الليل، النهار، الأزواج، الآباء، الأمهات، الأقارب، الرحم، صلة الأرحام، إيه كل ده؟ الرحمن الرحيم سبحانه وتعالى. طب تعالوا نتفرج على حاجة اللي عرفنا نصورها لكم. بعض الكائنات بتعجب. والله يا جماعة أنا مش بفرجكم الفيلم ده عشان نبقى حطينا فيلم، أنا بفرجكم على الفيلم ده عشان طول ما أنت بتتفرج عليه تقول بقى دي رحمتك بالمخلوقات دي، فما بالك رحمته سبحانه وتعالى بابن آدم بيك؟ إذا كانت دي رحمته بكائنات ضعيفة أقل مرتبة منك، فما بالك إني جاعل في الأرض خليفة اللي أعدت الجنة ليك، اللي أسجد الملائكة لأبوك، إذا كان اللي أول كلمة لأبوك يرحمك ربك. شوفوا الفيلم يا جماعة، بس أرجوكم طول ما انتم بتتفرجوا ما تسرحوش مع الكائنات، اسرح مع نفسك، فما بالك رحمته بيه لو حبه وافرح برحمة الله. تعالوا نشوف الفيلم.
كل ده من رحمة واحدة، حتى ترفع، عرفت معنى حديث النبي، حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيب من هذه الرحمة. يا جماعة الرحمة دي بلا حدود، ولذلك شوف دعاء النبي الجميل أوي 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 أوي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، شوف الدعاء: اللهم إني أسألك رحمة تجمع بها شملي وتلم بها شعتي وتصلح بها أمري وترد بها غائبي وتعصمني بها من كل سوء. من الرحمة دي أسألك رحمة تعمل بها فيا كل الحاجات دي. أسألك رحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. يا جماعة قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. تعالوا نكمل ونشوف طب ايه حكمة المصائب. يعني اذا كان انت اظهرت لنا الجانب الجميل، الرحمة الرحمة الرحمة، فما تفسير المصائب وما سر المصائب واين الرحمة في هذه المصائب؟ تعالوا نقول المعنى دوا بعد الفاصل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. تعالوا نكمل نقول ايه؟ تعالوا نكمل. طب اين المصائب واين ما يحدث في الكون من مصائب وابتلاءات؟ الموضوع عايز تمهيد. الالام والدموع والجراح، اين الرحمة؟
موت الأطفال، الناس اللي أكبر مصيبة في الدنيا، الموت نفسه، هذه المصائب اللي عمالة بتحدث في الدنيا، أين الرحمة؟ الموضوع عايز تمهيد، يعني خلوني نمهد ليه. أول نقطة نمهد ليه هنقول الآية اللي بتقول بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. الله تبارك وتعالى ماذا يريد منك؟ الله يريد أن يسعدك لأنه رحمن رحيم. هذه السعادة اكتمالها الجنة مش الدنيا. الدنيا لا تساوي شيء، ولذلك لو انت ستتوه في هذه الدنيا وتفقد السعادة فالرحمن الرحيم يقومك من أجل أن تحصل على السعادة الأخيرة. فخلونا نتفق على النقطة دي الأول، أن الدنيا إلى الآخرة لا شيء. ولذلك لما هنيجي للمصائب الآن بعد ما نفهم النقطة دي أساسية. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. أنت بتقارن إيه بإيه؟ أديكوا مثل يا جماعة. 2 ماشيين اتقابلوا في طريق، واحد ماشي على رجليه والدنيا حر وعرق وتعبان وشدائد كتير، بس هو ماشي في السكة دي، الطريق اللي هو ماشي فيه على رجليه نهايتها قصر جميل رائع في منتهى الجمال اللي في الدنيا. وهو ماشي في الطريق قابل في السكة واحد راكب عربية، اتقابلوا مع بعض في الطريق. اللي راكب العربية دون راكب في عربية جميلة ومكيفة بس متاخد لحبل المشنقة. مين أحسن؟ فاهمين أنا عايز أقول إيه؟ واحد ماشي في سكة طويلة فيها مشاق، والتاني راكب عربية مريحة ويتقابلوا في السكة. فأنت لما تبص عليهم لأول وهلة تقول مسكين اللي ماشي على رجليه، يا بخته اللي راكب العربية. بس اللي راكب العربية ده رايح حبل المشنقة، واللي ماشي على رجليه ده رايح لقصر كله نعيم. اسمع الآية دي لو فهمت المثل ده، اسمع الآية الجميلة دي. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. فاهم الفرق بين الشخصين يا جماعة؟ الدنيا الموضوع بسيط. النبي بيقول الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. أنا جاي للمصائب بس بمهد بالكلام ده. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. ولذلك الإمام الرازي كان من العلماء وكان أنيق كده والناس بتحبه، وكان يحب الهندام واللبس الكويس ويبان عليه كده الفخامة والعز والنعمة. فطلع مرة من درسه في المسجد فقابل واحد كافر لابس مقطع وحالته تعبانة ومتبهدل. فالكافر بص للإمام الرازي فقال يقول نبيكم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر، فأي سجن أنت فيه بهذه النعمة وأي جنة أنا فيها بهذه النقمة؟ فالإمام الرازي رد عليه رد جميل جدا، قال له يا هذا إن ما أنا فيه إذا ما قيس لما أعده الله في الجنة من نعيم فأنا في سجن، وإنما أنت فيه من بلاء إذا ما قيس لما أعده الله للكافر من عذاب أنت في جنة. ففكر الراجل كده شوية فقال صدق رسولكم وأشهد أن لا إله إلا الله وأن مشيت معاه فعلا. الدنيا سجن لما تقيس دي انتوا عارفين يا جماعة، انت وانت في رحم أمك انت في سجن. رحم الأم 750 سنتيمتر مكعب، يعني لما بيبقى ده عامل ازاي ده؟ مع ذلك وانت في بطن امك كنت مبسوط فيه قوي لانك مش واخد بالك ان في حاجة اكبر من كده. فلما خرجت للدنيا بكيت لانك مفتقد اللي انت كنت فاكره حاجة عظيمة وهو سجن. وكل الناس فرحت لانك خرجت لما كبرت قلت انا زرت اوروبا وزرت كذا وزرت كذا ولفيت الدنيا كمان سجن. لو علمت ما اعده الله لك في الجنة لعلمت ان الدنيا الى الجنة كرحم الام الى الدنيا، هي فولا حاجة بتتكلم مصائب ايه بتتكلم فيها وربنا اعد لك ايه؟ الرحيم يجهز لك جنة. شوفوا وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين ان في الجنة شجرة يسير الراكب الجواد في ظلها 100 عام لا يقطعها. شوفوا الجنة عاملة ايه؟ ان ادنى اهل الجنة منزل من يسير في ملكه 1000 سنة لا يقطعه في العزة بتاعته. قالوا أن ذلك أنه منزلة فمن أعلاهم منزلة؟ قال أعلاهم منزلة الذي ينظر إلى ربه بالغداة والعشي. بتتكلم إيه الدنيا؟ يعني أنا بس بقول لك بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. اتفقنا على الحتة دي. طب يبقى الحتة الثانية إيه؟ الله سبحانه وتعالى لأن الآخرة خير وأبقى، لأن الدنيا سجن المؤمن، لأن الله أعد لك الجنة، لأن الله يريد أن يسعدك.
فيتابعك ويتعهدك بالرعاية. فاكرين نظام الأمومة والأبوة اللي احنا قلنا عليه؟ تخيلوا ابن يا جماعة راح لأبوه وعيط له وبكاله وقال له أنا مش عايز أروح المدرسة، ما تودينيش المدرسة، أنا بتعذب هناك، أنا مش قادر أقعد في وسط العيال في المدرسة. لو رحموا الأب دون وقال له خلاص يا ابني ما تروحش المدرسة، لما يكبر الولد ده هيطلع إيه؟ هيطلع فاشل، مش كده؟ طب أديك مثل تاني، أب وأم عندهم ولد والولد جاله مرض في إيده والدكتور قال لازم تتقطع الإيد، فالأم جريت قالت لا يمكن ابني إيده تتقطع، والأب مصر إن هو يقطع إيد ابنه. مين أكثر رحمة، الأم ولا الأب؟ الأب طبعا، لأنه بيحمي الأبقى، بيحمي. يا جماعة الله تبارك وتعالى يرعاك ويتعهدك علشان يدخلك الجنة، يبتليك بالمصيبة. شوفوا الآية الجميلة، ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. وصلت الآية؟ فهمت المعنى؟ ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. الحديث القدسي وعزتي وجلالي إني لأقبض عبدي المؤمن وإني أريد أن أرحمه ولا أقبضه حتى أصيبه في ماله وولده وأهله حتى يلقاني وليس عليه خطيئة، فإذا كان عليه خطيئة شددت عليه سكرات الموت حتى يلقاني كيوم ولدته أمه. فتكون المصائب علشان تخش الجنة، ويكون المصائب رحمة، وتنظر للمصائب بنظرة جديدة أن الله تبارك وتعالى يريد أن يسعدك ويصلحك. وفكرة الأمومة والأبوة اللي أنا قلتها لك وقعدت أركز معاك عليها يعني تساعدك على فهم المعنى ده. سيدنا أبو بكر الصديق مرة بيقول للنبي يا رسول الله كيف النجاة بعد هذه الآية؟ لما نزلت الآية بتقول ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجزى به. فقال يا رب كيف النجاة؟ قال ليس كذلك يا أبا بكر، لا الموضوع مش كده، ولكن ألست تصاب في ولدك؟ أليس يصيبك الألم؟ ألست تصاب في مالك؟ قال نعم يا رسول الله. فقال فذلك ما تجزون به، علشان ليس بأماني من يعمل سوءا يجزى به، يخلص منك في الدنيا عشان تلقى الله تبارك وتعالى، تلقى الله نقي. حتى يا جماعة حتى الموت لو بصيت له من زاوية تانية هتبص له ان هو رحمة. ايه الزاوية التانية اللي بص له منها؟ انت تعبت قوي في الدنيا وخلص الامتحان وحان وقت الراحة لتستعد للفرحة بقبولك في الجنة. يعني حد بص للموت ان انت كان عليك امتحان طويل، امتحان وتعب ولازم تنجح في الامتحان ومحاضرات واعدادة وتكاليف خلص الامتحان، انت الحمد لله عديت من الامتحان، استريح لغاية ما تعلن النتيجة وان شاء الله من المقبولين. اضرب لكم مثل بقى يفرحكم قوي بالرحمة جدا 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 ويخلي الرحمة كده تملى كيانك، لحظة موت العبد المؤمن. وتعالوا نعيش مع الحديث دون دقائق. لحظة موتك انت مت وانت كنت مؤمن، شوف عشان تفرح بقى بالرحمن الرحيم، شوف اللي يحصل. حديث النبي صلى الله عليه وسلم اول يعني ما يأتي العبد يموت فتأتيه ملائكة يجلسون حوله، يعني تبدأ الملائكة تتلم حوالين السرير بتاعك اول ما انت يعني خلاص بتموت. يقول النبي فتأتيه ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس فيجلسون منه مد البصر. تخيل فرحتك انت لسه ما متش لكن شايف ملائكة بيض الوجوه، تخيل البشرة انت شفت الملائكة، تخيل الفرحة ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، تخيلوا هم بيبشروك. تعرف الآية ألا تخافوا ولا تحزنوا، عارف الآية نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. انت كنت بتسمع الآيات دي بالقرآن، انت شايف الملائكة بتقول لك هذا الكلام، انت متخيل الرحمة اللي ربنا مديها لك قبل لحظات الموت. انت ستنتقل الى عالم جديد، ستنتقل الى عالم بالنسبة لك مجهود، فلازم تطمن لانه رحيم سبحانه وتعالى. فالملائكة بتبشرك وبتطمنك اطمئنوا. ثم يأتي ملك الموت فيجلس عند رأسك. انت واخد بالك من حنان جلوس ملك الموت عند رأسك؟ بص عارف الآية اللي بتقول يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. تخيل لو سمعتها قبل ما تموت، تخيل لو سمعتها بتقول عليك آلام الموت. وهي في آلام طبعا
وغربة الانتقال الى عالم جديد بالنسبة لك. لكن تخيل لما تسمع الكلمة دي وانت رايح والملائكة قدامك بتطمنك احنا معاك، احنا كنا معاك في الدنيا واديك شفتنا النهاردة واحنا اللي معاك لغاية ما تخش الجنة. تخيل الملائكة الذين توفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم. تخيل وانت بتموت تبص تلاقي الملائكة سلام عليكم. تخيل الفرحة دي عاملة ازاي، احساسك عامل ازاي. تخيل ملك الموت وهو عند رأسك، يا ايتها النفس المطمئنة، يا ايتها الروح الطيبة، روح فلان ابن فلان. وانت سمع الملك الموت بيقولوا على روحك روح طيبة، اخرجي الى رضا من الله ورضوان ورب راض غير غضبان، اخرجي الى رحمة الله. انا بس بقول لك اصعب حاجة في دنيتك، اصعب حاجة انت خايف منها لحظة موتك. تخيل وانت بتموت وبتتقال لك الكلمات دي. دي فرحة الاخرة. تخيل يا اخوانا وبتطلع روحك. بص الايه بتقول ايه؟ فلا تتركها الملائكة في يده طرفة عين. الملائكة بتتنافس، انا عايز اخد الروح الطيبة دي، انا اللي احملها. شوف خد بالك من الرواية، فلا يدعونها في يده طرفة عين، في يد ملك الموت، انا اللي احمل الروح الطاهرة. ويصعدون بها الى السماء فتفتح له ابواب السماء. زفاف زي زفاف العروس، ولكن زفاف الى الجنان، زفاف في السماء. انت هتنزل قبرك بعد شوية، بس الاول يصعد الى السماء فتفتح له ابواب السماء. الحديث يرويه مسلم. فيشيعه من كل سماء مقربوها. تخيل اعظم الملائكة في كل سماء تجتمع حولك. انت متخيل وانت طالع، انت متخيل ده انا، ده عشاني انا، ده كل الرحمة دي ده من اجلي انا، الملائكة دي مجتمعة عشاني انا. فتقول الملائكة روح من هذه؟ الروح الحلوة دي، الريحة الجميلة دي. فيقولون فلان ابن فلان بأطيب اسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا. الله على الروح الحلوة. فيصعدون بها الى السماء فيقول الله تبارك وتعالى، تخيل بقى وانت بتسمع، اكتبوا كتاب عبدي في عليين. انت متخيل الرحمات اللي عماله تجيلك واحده ورا الثانيه. ايه عليين دون؟ عارف الايه تقول ايه؟ وما ادراك ما عليون كتاب مرقوم. عارف الشهاده بتاعت الامتحان؟ عارف الشهاده اللي مختومه فلان ناجح وبتعلقها في البيت، مش كده؟ وكل ما يجي حد يحطها في اكتر حته ظاهره في البيت، دي الشهاده بتاعتي اللي خدتها لما خدت الدكتوراه. بص متعلقه كتاب مرقوم مختوم، فلان ربنا راضي عنه نجح في الامتحان. خلي بالك انت لسه ما نزلتش القبر عشان تطمئن الاول تماما وتفرح تماما. ايه الرحمه دي؟ رحمه انا في القبر، رحمه بعد ما روحي طلعت. ده انا كنت فاكر. يقول واكتبوا كتاب عبدي في عليين ثم اعيدوه الى الارض فاني منها خلقتهم وفيها اعيدهم ومنها اخرجهم تارة اخرى. فينزلانه في قبره، امتحان صغير بقى. فيأتيه الملكان، من ربك؟ ربي الله. ما دين الاسلام؟ ماذا تقول في الرجل الذي بعث فيكم؟ ها محمد صلى الله عليه وسلم. ها نجحت مش كده؟ مش هم اللي هيردوا عليك. فينادي مناد من قبل الله، صدق عبدي فافرشوا له من الجنة. مش كل القبور طوب وزلط. مين قال لك ان القبور طوب وزلط؟ مين قال لك ان قبور المؤمنين طوب وزلط؟ مين قال لك ان قبور المؤمنين ضلمة ويعني فافرشوا له من الجنة وافتحوا له بابا الى الجنة فيمد له في قبره مد بصره ويفتح له بابا الى الجنة. رحيم يا اخوانا. الرحيم مش ممكن يرحمك قبل بداية الخلق ويرحمك في نهاية الخلق وما يرحمكش في القبر. رحيم حتى في القبر. يا ناس اللي خايفين من القبور قربوا طيعوا ربنا سبحانه وتعالى، ولو حصل لك شيء في قبرك ليرحمك في الاخرة ليكفر عنك في قبرك قبل ان تدخل الى الاخرة، فهو رحيم بك في كل لحظة. ثم يأتيه رجل في قبره حسن الوجه حسن الثياب فيقول له العبد من أنت؟ فوجهك الوجه يأتي بالخير فيقول أنا عملك الصالح أنا عملك الصالح. فيقول من كتر بقى كل الجمال اللي هو فيه ده، فيقول ربي أقم الساعة. يا رب بقى أول يوم القيامة، ربي أقم الساعة لعلي أرجع إلى أهلي وولدي فأخبرهم بنعمتك علي.
ايه رأيك بقى يا اخوانا؟ رحمات تلو رحمات، رحمات في الدنيا ليل ونهار وامطار، ورحمة الزوجة ورحمة القرايب ورحمة الام ورحمة الرحم ورحمة كل اللي احنا حكيناه دون، ورحمة القرآن، كل دون عشان يقول لك هو من اسمائه الحسنى الرحمن الرحيم. عرفت الرحمن الرحيم، حبيت الرحمن الرحيم، لكن كل هذه الرحمات في رحمة بعد كده جميلة جدا جدا، رحمات خاصة، رحمات للمؤمنين، رحمات رمضان. الله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن يحب، فمن أعطاه الله الدين فقد أحبه. يديله رحمة مخصوصة، رحمة خاصة. أب عنده 5 أولاد ولله المثل الأعلى، أب عنده 5 أولاد، فيهم أولاد سيئين وفيهم ابن بار قوي بيأكلهم كلهم ويشربهم كلهم، لكن الابن البار له رحمة خاصة، له حب خاص. الله تبارك وتعالى للمؤمنين طب خد رمضان، رحمة خاصة، دمعة عين، رحمة خاصة، ركعتين جمال، رحمة خاصة يقربك منه، رحمة خاصة تصلي بالايدين النهارده وانت فرحان، يملي قلبك فرح وسرور. افرحوا يا اخوانا، افرحوا برحمة الله تبارك وتعالى. اذا فرح الناس بالدنيا فافرح انت بالله، وإذا أنس الناس بالناس فأنس أنت بالله، وإذا تودد الناس إلى الملوك والكبراء فتودد أنت إلى الله، إلى الملك العظيم. لو الناس فرحوا بالدنيا افرح أنت بربنا. كنت لسه مع واحد بيعمل عمرة امبارح، لقيته بيقول لي أنا أسعد واحد في الدنيا النهارده، أنا مش متخيل إن في واحد أسعد مني. بقول له اشمعنى؟ بيقول لي أول مرة أعمل عمرة في حياتي حسيت إن أنا قريب قوي قوي قوي. قلت له دي رحمة خاصة، دي رحمة خاصة مش رحمة الناس. بيقول لي أنا أسعد واحد في الدنيا، مع إنه على قد حقه. أنا أسعد واحد في الدنيا، تحس إنك ماسك الدنيا في إيديك، تحس برحمة ربنا مالية قلبك. ها يا أخوانا، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. آخر حاجة قبل ما نختم، طب أعمل إيه لأستنطر هذه الرحمات، لتغشاني هذه الرحمات؟ كيف أحيا باسمك يا رحمن يا رحيم؟ ارحم الناس، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. الراحمون يرحمهم الله تبارك وتعالى، من لا يرحم لا يرحم. ارحموا الناس يا اخوانا، جرب انك ترحم الناس، جرب ان انت الليله دي تدور على حد تنزل على قلبه كده، تطبطب عليه، تعمل فيه، دور على شيء ترحم بيه انسان، ولادك، مراتك، جيرانك، قرايبك، مساكين، فقراء، ايتام، مستشفيات. ارحم اي انسان. جرب الليله دي تغوق انك تفرح برحمة الله تبارك وتعالى وانت بترحم انسان، وقول له يا رب انا برحمه في هذه اللحظة لافرح برحمتك علي، واستشعر انه اكيد ان شاء الله يرسل لك رحمة يسعدك بها. اول حاجة ارحم الناس. تاني حاجة تستنطر بها الرحمات، حاجة عجيبة جدا جدا، صلي انت ومراتك ركعتين. ما انا بقول انت عايز تستمتع الرحمات، انا عندي 5 حاجات بسرعه اقول لك تستمتع الرحمات. اول حاجه ارحم انسان. 2 صلي انت ومراتك ركعتين. اشمعنى؟ بص الحديث ده، رحم الله رجل قام من الليل فايقظ امراته فصليا ركعتين، ورحم الله امراه. رحمه، انت ترحم هذه الليله. جرب انت ومراتك كده، يلا قوم معايا صلي ركعتين وشوفوا الرحمه اللي هتنزل، وجرب وادعي لي، ووصفه عمرها ما خيبت. يبقى 1 ارحم الناس، 2 انا ومراتي الليله دي، يلا قوم صلي معايا ركعتين. طيب ثالث حاجه صله الرحم. ان الرحمه لا تتنزل على قوم بهم قاطع رحم. خلي بالك انا بجيب لك الحاجات ال5 حاجات اللي انا جايبهم لك، اكتر 5 حاجات انا قعدت ادور في الايات والاحاديث، اكتر حاجات يعني ربنا تبارك وتعالى تستنطر بها رحمه ربنا ويغشاك بها برحمته. صلي انت ومراتك ركعتين، ارحم الناس، صل رحم، بر الوالدين، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، يرحمك الله برحمتك إياهم. 5 حاجة أنصحك بها كوصيك بها القرآن، صلي النهاردة قيام واقرأ قرآن بنية أن يرحمك الله تبارك وتعالى، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ها يا أخوانا، خلصنا فرحة، نفرح. يبقى الواجب العملي ايه الليله دي؟ هصلي انا ومراتي ركعتين، دي حاجات كتيره، وهصل رحم، وهكلم ابويا وامي ابوس ايديهم، وهرحم بني ادم، وهقرا قران، استنطر رحمات الله الرحمن الرحيم، اقول له يا رحمن يا رحيم، يعني اريد الليله ان اعيش مع هذه الرحمه، مع اسمك الرحمن الرحيم، باسمك نحيا. نفرح. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. تعالوا نختم بالدعاء، إني داع فأمنوا. يا رب يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام،
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا كريم يا لطيف يا رحيم يا ودود. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سمى نفسه الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بدأ الخلق بالرحمة. الحمد لله الذي جعل الجنة رحمة. الحمد لله الذي يرحم المؤمنين في قبورهم. الحمد لله الذي خلقنا وسوانا. الحمد لله الذي أنعم علينا إذ هدانا. كيف نشكرك يا رب وشكرنا لك نعمة تستحق الشكر. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. نحمدك ونفرح بعطائك ونفرح برحمتك. اللهم صل على حبيبنا محمد في الأولين، صل عليه في الآخرين، صل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا رب يا رب في هذه الليلة اشملنا برحمتك. اللهم اشملنا برحمتك. رحمتك وسعت كل شيء ونحن شيء. نسألك رحمة في هذه الليلة تجمع بها شملنا وتصلح بها أمرنا وتلم بها شعفنا وترد بها غائبنا وتمسح بها على دموعنا يا ذا الجلال والإكرام. ارحمنا فإنك بنا راحم. ارحمنا فإنك بنا راحم. ارحمنا فإنك بنا راحم. لا تعذبنا فإنك علينا قادر. ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. ارحمنا واغفر لنا. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. ارحم ضعفنا. اجبر كسرنا. يمن كتابنا. يسر حسابنا. تول أمرنا. اعتق رقابنا. فك أسرنا. آمن روعاتنا. استر عوراتنا. اغفر ذلاتنا. اقبل توباتنا. اخرجنا من الدنيا على خير يا رب. اخرجنا من الدنيا دون ان تلوثنا الدنيا. نعوذ بك من الموت وكربته ونعوذ بك من القبر وضمته ونعوذ بك من الصراط وذلته ونعوذ بك من يوم القيامة وروعته. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الوعيد ونسألك الجنة يوم الخلود. نسألك الأمن يوم الوعيد ونسألك الجنة يوم الخلود. نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك القرب منك يا ذا الجلال والإكرام. نسألك لذة النظر لوجهك الكريم. نسألك يا رحمن يا رحيم كيف بنا يوم القيامة إذا متعتنا بلذة النظر لوجهك يا رحمن يا رحيم. نسألك لذة النظر لوجهك يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نذكرك الآن وأنت تسمعنا وترانا. نسألك أن تمتعنا بلذة النظر لوجهك يا رحمن يا رحيم. نقسم عليك في هذه الليلة ألا يمر رمضان هذا العام إلا وقد غفرت لنا وتبت علينا. اللهم لا يمر هذا العام إلا والأمة عزيزة. اللهم لا يأتي رمضان القادم إلا والإسلام عزيز يا ذا الجلال والإكرام. ارحمنا ارحمنا. ارحم إخواننا في العراق. ارحم إخواننا في فلسطين. ارحم إخواننا في لبنان. ارحمنا ارحمنا ارحمنا. اغفر لنا. اعتقنا الليلة يا رب يا رب يا رب. اجعلها ليلة عتق وهداية ورحمة. اجعلها ليلة عتق وهداية ومغفرة ورحمة وسماح وعفو وجنة. اكتبنا الليلة من أهل الجنة. اكتب كل من يسمعنا الآن من أهل الجنة يا رب. آمين آمين آمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحبيب إمامنا باسمك نحيا دنيا دين نسير رحمة في العالمين. باسمك نحيا والحبيب إمامنا
باسمك نحيا